أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة القارعة القارعة. ما القارعة ما القارعة ما القارعة القارعة ما القارعة القارعة ما القارعة. وما أدراك وما أدراك وما أدراك ما القارعة ما القارعة ما القارعة. وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس يوم يكون الناس يوم يكون الناس كالفراش المبثوث كالفراش المبثوث كالفراش المبثوث. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال وتكون الجبال وتكون الجبال كالعهن المنفوش كالعهن المنفوش كالعهن المنفوش. وتكون الجبال كالعهن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت فأما من ثقلت فأما من ثقلت موازينه موازينه موازينه. فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة فهو في عيشة فهو في عيشة في عيشة راضية في عيشة راضية
فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية وأما من خفت وأما من خفت وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية فأمه هاوية وما أدراك ما هي وما أدراك ما هي فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث يوم يكون الناس كالفراش المبثوث يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه
हावियह फउम्मुहु हावियह फउम्मुहु हावियतुन वमा अदराका मा हियह वमा अदराका मा हियह नारुन हामियह नारुन हामियह।